سي محمد. يا سيدي. كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله خويا. خويا كي داير عملية العبور هذا العام من ديار الجاليه؟ اخويا كلشي داز على ما يرام، الشرطة داروا لنا كاع داكشي اللي مصورين، فرشونا ما خلاو لنا حتى حاجة نديوها معنا، ولكن الحمد لله اش غتقول راه بلادنا هذا، اش غنديرو حنا عارفين البوليس ديالنا كنت عملية العبور كانت سهلة ولا كانت فيها؟ لا كانت زحام وصعيبه وما خلاونا منين ندوزو، الليل كامل حنا بايتين في الخلا والشفاره يشكروا فينا. رغم ان زعما سميتو المؤسسة ديال محمد الخامس محمد السادس للتضامن ما سهلتش عليكم المأموريه ولا؟ وما شفنا حتى واحد منهم. علاش زعما واخا الاشهارات اللي تيدوزو في التلفازه واخا؟ راك عارف ديك التلفازه يعني تيقولوا في السنة هذاك الامر ديال العيالات. كي خليتي هولندا هذا العام؟ ومنوره. كاين شوية د البرد. ويلي كاينه بلاد، كاينه بلاد. وتكلمني عن ال devise الاورو، كاين هذا العام شوية؟ واش نقول لك اخا مع الازمة شوية، ولكن الحمد لله حنا مسيرين امورنا وغادي. واخا سيدي على سلامتك. سيدي شكرا. فين غادي ان شاء الله مكناس؟ لا في ميلان. في ميلان. واخا سيدي الله يوفقك. يلا السلامة. وشكرا. بغينا نمشي فكرنا زربان. مرحبا بك. بحزاز.